السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Comme اليوم درنا الفيديو صح نسيبوه، سيبناه شوية retard تاع الصباح، عجلة ال circulation، عجلة الامور، عجلة عفايس ياسر. الحاصل قلنا نديرو فيها فيديو واحد اخر في الليل aussi. نسركلو، نصورو شوية، نديرو جولة خلاف، وبربي ان شاء الله تعجبكم. حنا هنا كنا في سيدي عاشور وراح نعديو على les Allemands وحده وحده. كون circulation مازالت مش مسيبتنا. عبد الحليم مش نقول لك. دوك نشوف كيفاه، sinon دوك نقصو هنا يعني ولا نكملو برك. لا بأس، هاي تمشي. هادشي روحو بالعقل، نصورو واش كتب ربي وفرات. نلمو حتى 20 دقيقة ولا نص ساعة، فيلم تاع السهرة. والله l'équipe جبنا المكتوب هنا، الدنيا شوية ظلمة، mais normalement دوك تضوء. نادي ولا شطي. هي باردة شوية. L'équipe كنا حاصلين في circulation coupée، تقول خلي تفرغ شوية الحية قدام العبد مازال يسركل، خلي l'équipe يتفرهدوا معنا الليلة، فيلم السهرة يعني. البولفار هو فيلم السهرة اليوم. ماشي نحوسو بالعقل، نديرو دورة على الكورنيش. عمال كاين ايامات تجي فيهم l'image صافية، وكاين ايامات تجي فيهم دنيا مضبة شغل. C'est normal هادي شغل visibilité مش ملاحة كل نهار كيفاه. اما اليوم قاعد نشوفها مضبة. La salle تاع بناني ربي يرحمه مسكين، داتو الكورونا مسكين، كلش بالمكتوب، وانما كورونا هادي دارت حالة والله العظيم. الناس الكبار هذوما كل طاحت عليهم. Voilà l'équipe جبنا المكتوب، حنا هنا في la Place d'Armes، la Place d'Armes في الليل، الساعة 7، نمشي نديرو دورة. شهرامور جولة خفيفة في la Place d'Armes. انا نقول لك توا بوزلوف، بوزلوف مشوي. واحدة واحدة على ريسينيرا. نادي سيركلو بالجولف، جولف جي تي سيرفات تاكيني. كاس chinois. استنى ماشي كاس. فير وكلش. C'est des passages. عسلة حسين فيلم السهرة اليوم يعني. متعة الدنيا في الليل، هذا كيف تهوس بيان خلاص. الدنيا فارغة bien tranquille، لا تسمع كلاكسون ولا تسمع رحمتك يا ربي. Voilà وصلنا عند rond-point تاع الحطاب. الفروديرة تاع البلاصة تاع دراع الريش و voilà منا تما نقشو في الظلمات، ظلمة شوية الحياة هنا، ربي يسترنا من الظلمات يا رب. هدرنا من الكيوسك حتى لهنا 3 دقائق، اي لا باس، لمينا شوية دقائق ça va، حوستو شوية. L'équipe نقول لكم تصبحوا على خير. J'espère عجبتكم الجولة ليالي هديه، وغدوه ان شاء الله يا ربي نهار جديد، نهار مبروك للناس كل ان شاء الله. هيا السلام عليكم.